أنا اليوم كلش فرحان وكلش سعيد لأن احنا موجودين بالشطرة، موجودين بسدة البدعة، من أقدم المشاريع الإروائية يشقها نهر الغراف. نهر الغراف من الآثار القديمة التاريخية، نهر قديم كلش. أيضا المنطقة معلم سياحي وأيضا مدينة تاريخية أثرية. ما ننسى البدعة سموها لبداعة المنظر والجمال. أكيد، وقضاء الشطرة يكون بالتحديد شمال مدينة الناصرية، وسد البدعة مثل ما تشوفون هو سد تم إنشاؤه بالعهد الملكي، بدأوا بالمشروع 1919 وخلصوا 1929. السبب من إنشاء هذا السد أنه هاي المنطقة كانت ما وصل لها المي، وأهل الأراضي الزراعية رادوا مي، فتم إنشاء على هذا الأساس لامتداد أو أخذ المي من نهر الفرات لهذه المناطق. مشروع روائي ناجح بامتياز.